ماكو تهديد، اضرب لك حامو الشواديد، قلبي خرب ما عاد فين. okay، يلعن يوم الفروخ ويا التلاميذ. okay، ولد الكعبة اصعد طيزون الحدث الازعر الجولاني ابن الكعبة، تجي تفزع لضلعك الخروف ومدري شنو، يصعد ورا بنيات ابن الكعبة، كس اختك على خط ضلعك. okay، طق شلع ابن الكعبة، ما بيكم السبع لا انت ولا ضلعك. okay، ابن الكعبة، يعني شي اكيد المرتجل والمتهيكل على هذا الماي تاج راس امك يا الازعر الجولاني، تاج راس اخت الجوكر الاسود. okay، الشايب ابو عمر الديري شخصيته وبهويته. okay، راعب اختك واخته حتى بهويته، ولد الكعبة. اصعد الازعر الجولاني، ادفع كس امك القداح، اضرب امك بعير وادفع كس امك السيجارة، نيك امك وانت واختك قحبه ورا الداعة ابن الكعبة، ادفع كس امك الساعة ابن الكعبة. okay، اصعد ابن الشرموطه، اليوم تضمك بالغوطه ابن الكعبة، نيك اختك الشرموطه ابن الكعبة، ادفع كس امك الفوطه. okay، اصعد ابن الكعبة الجوكر الاسود، ادفع بكس امك السيجارة، اضرب امك بنعال وادفع بكس امك الاثارة، انيك امك انا وشباب الحارة ابن الكعبة، انيك امك انا والصقار ابن الكعبة، ادفع بكس امك السيجارة، انيك امك فوق الانهار مدري الاشجار ابن الكعبة، طخ امك بنعال مستشار. okay، والله طيازه ما بيكم السبع. تعال انت الازعر الجولاني ابن الكعبة، شلون تطلع تدسني ابن الكعبة وانت حتى ما تعرف لا تشد ولا تربط؟ okay، عارف كس امك يفرط ابن الكعبة، عارف كس اختك يخرط ابن الكعبة. okay، يا كرم طاري الله ضربنك بعيره طالع من كس امك عير حمودي ابن الكعبة. اصعد يعني كرم طاري الله ضربنك من عال وطالع من كس امك الفول ابن الكعبة، نيك امك وانت كلك فرخ ومهبول ابن الكعبة، نيك امك وادفع كس امك البول. اصعد ابن الكعبة، يعني اليوم صاعد تاج راس امك لينيك اختك، اضرب امك بن عال عمك ابن الكعبة. okay، صعدوا طيازة، يلا اليوم انيك امك على الباب ابن الكعبة، ادفع بكس امك عير الشباب ابن الكعبة، ادفع بكس امك الكباب ابن الكعبة. يلا ابن الكعبة اليوم اطوبز امك على التخت وادفع بكس امك الرخت ابن الكعبة. اصعدوا علي ما بيك زود ابن الكعبة، نيك امك وادفع بكس امك البنزين، نيك امك وادفع بكس امك البنزين ابن الكعبة. ولا ابن الكعبة اصعد اصعد، راح اغتصب امواتك يا اخ الشرموطة. اصعد اليوم اطوبز امك واضرب انك بنعال، اضرب انك بنعال وخلي عير بكس امك يتفرط ابن الكعبة يعني. اصعد اليوم انيك امك بالحمام ابن الكعبة، نياك اختك احلام ابن الكعبة، اضرب امك بنعال ويام ابن الكعبة. يلا اصعد اضرب امك بنعال البرنس يا اخو، ادفع بكس امك الدود، انيك امك وطوبز اختك على الموتور ابن الكعبة. لك تعال اضرب امك فوق الشام ابن الكعبة، نيك اختك فوق الاحرام ابن الكعبة، نيك امك واضرب انك بنعال المقنع بسام. اصعد ابن الكعبة، طج امك بنعال اسمر ابن حلب، ادفع كس امك المرض، ادفع كس امك الجرب ابن الكعبة، ادفع كس امك نعال العرب. okay، اصعد ابن الكعبة، انت كلك فرخ خارط، اضرب امك بنعال وعير بكس امك راح افارط ابن الكعبة، اضرب امك بالاقلام وادفع كس امك الحذيان ابن الكعبة. okay، اصعد يعني اطوبز امك على الصوبة وادفع بكس امك الاريكة ابن الكعبة. okay، اصعد اليوم اضرب امك بعير يا ابن الكعبة وانت كلك طيزة بن كعبة، حتى ما عندك شدات ابن الكعبة. ابن الكعبة اصعد ورد، اضرب انك بعير وعير كس اختك يفرد ابن الكعبة، اضرب انك بنعال اسد الغربية، ادفع كس امك الليرة الديرية، خواتك طش قحبات وبالشدة بد ما يصمتون بين يدي ابن الكعبة، اضرب امك بنعال ونياك اختك انا والمطية، معروف بهويتي صقار السرسرية ابن الكعبة ابن المطية. okay، اصعد ابن الخرية، طج امك بعير والعن ابوك لابو السراوي ابن الكعبة، نيك امك واحد ولا خمك حتى بالطاوي ابن الكعبة. okay، اصعد كلك طيزة بن كعبة، شلون تنتق بيا ولك حيوان ابن الحيوان. اصعد يعني اليوم ادفع كس امك العنينة واضرب امك بنعال عدنان ولينا ابن الكعبة، نيك امك فوق السفينة ابن الكعبة، ولك اقول لك اصعد يا ابن الذين. ابن الكعبة. يعني صقار اختك راح ينيج اختك على اخذ ضلعك، شي اكيد الشايب الديري بشخصيته. okay، ابن القعبة، اصعد، هو صوت اختك حتى على اللحن مو باين. ابن القعبة، حتى ابن الشرموطة، راح انيج امك واضرب انك بنعال ابو احمد، راح انيج امك وتقول لي يا ابن القعبة. اصعد ابن القعبة، ضرب انك بنعال ابو محمد وتفك سمك المرد ابن القعبة. okay، اصعد طوبز امك والعن ابوك لابو السيارة ابن القعبة، تفك سمك العلاقة ابن القعبة. okay، اصعد، يعني اليوم انيج اختك والعن ابوك لابو ضلوعك ابن القعبة، اليوم اقض اختك واخذ خضوعك ابن القعبة، اليوم اقض اختك وانهي موضوعك ابن القعبة. okay، اصعد، ادفع كس امك الكيس وادفع كس امك الدرنفيس، انيج امك واضرب انك بعير الزير ابن القعبة، انت كل خطيز ابن خنزير. okay، اصعد، يعني اليوم انيج امك واضرب انك اضرب انك بعير وادفع كس امك حتى ال power ابن القعبة، انيج امك وادفع كس امك الاسوار ابن القعبة، اضرب امك بنعال ابو شهاب الديري ابن القعبة، كبيركم وصغيركم اختك تلعب بعيري، ها ابن القعبة. اصعد، معروف بهويتي، معروف بهويتي، بخاوي حمودي اسعر دير الزور ابن القحبة، ضرب انك بعير وادفع كسمك حتى المزرع ابن القحبة، ضرب انك بعير وطوبز اختك على المدرع ابن القحبة، طوبز امك حتى على المدرج ابن القحبة. سكت فيها كس اختك ابن القحبة، اضرب امك من عاد كرور المجرم سبع العرب وحش ديالة، تفك سمك البالة ابن القحبة، نيك امك المعانة ابن القحبة، نيك اختك وتفك سمك الاهانة ابن القحبة. okay، اضرب امك من آل حسين الهارب ابن الديوانية، طوبز امك عالصينية، تفك سمك الحلوة الحورية ابن القحبة. يلا دير.